مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من شبابنا أحلى. علا ومحمد اللي مقطعين الدنيا بحالها على السوشيال ميديا. أنا شخصيا من متابعين ليهم جدا، من إن أنا بعشقهم وبعشق إن أنا أتفرج عليهم، وأولادنا وإخواتنا وزوجاتنا وكلهم، لأنهم استطاعوا في فترة قصيرة جدا إن هم يعملوا لنفسهم كيان حلو قوي على السوشيال ميديا، ويناقشوا القضايا اللي موجودة في البيت المصري بشكل وبدم خفيف قوي. اتنين جمال، وان شاء الله المستقبل قدامهم لسه مشرق وزاهر، وان شاء الله نستضيفهم اكتر واكتر. وانا من زمان وانا يعني بحاول ان انا انسق معاهم عشان يطلعوا معايا اللقاء ده، الى انهم الحمد لله اخيرا يعني حبوا يكبروا بخاطري ووافقوا ان هم يطلعوا معانا النهارده. اهلا يا استاذ محمد. اهلا، ازيك يا استاذ احمد؟ والله شرفتنا. ده شرف كبير لينا، الله يكرمك. وحضرتك يعني احنا اللي نتمنى نطلع مع الله حضرتك يكرمك والله. يا استاذ محمد، الله شرفتنا، يخليك. وان شاء الله مش يبقى اخر لقاء ان باذن الله. شاء الله ان شاء الله. يا علا، نعم. انا خايف منك. هي الشخصيه الحقيقيه دي ولا شخصيه تانية ولا ايه؟ انا مش عارف. مش عارفه بقى. انا أنت قاعد ويعني ايه مش على اعصابي. لا الشخصيه اللي انا بعملها كاركتر انا حاطاه لنفسي كده بس. شرفتينا. اكيد شكرا لله. شرفتينا. علا هي يا جماعه اللي الكل بيسال عليها، مش الشخصيه اللي انتوا شايفينها خالص. هنتكلم معاهم ونعرف بداوا ازاي وحياتهم مشيت ازاي، ومين اللي بدأ يدعمهم ويساندهم، سواء من أهلهم أو من بره أو من جوه. هنعرف كل حاجة وكل تفاصيل علا ومحمد. بس خلينا نبدأ. كان نفسي أقول لمحمد نبدأ بعلا الأول عشان مش تضربنا، بس خلينا نبدأ بمحمد الأول. والله يا استاذ احمد، هي البدايه بتاعتنا كانت يعني تقدر تقول صدفه، وفي نفس الوقت كانت يعني اجباري. صدفه، الشهره جت صدفه، لكن اجباري ازاي؟ جه في وقت الكورونا، الدنيا وقفت والشغل وقف وكده، ومفيش يعني ما كنتش عاملين حساب الحتة دي لا خالص؟ لا، لان انا كان شغلي اللي هو يومي على دراعي، اللي هو لو ما طلعتش مفيش. فعلا كانت صاحبة الفكرة، قالت لي احنا ممكن نطلع على اليوتيوب وكده، احنا في الريف وكده. فقلت لها لا، الناس مش هتسيبنا في حالنا، ويعني هنواجه صعوبات وهنواجه مشاكل وكده. موضوع صعب جدا برضو في الأول. قالت في لي البداية. خلاص، طب انا اطلع بايدي او اطلع بصوتي معاك، وانت اللي تبقى ظاهر وكده، ونحاول نقدم يعني محتوى طبخ، محتوى اي محتوى يعني نجرب. فاقتنعت، وبدأنا ان احنا ننفذ الكلام ده. لقينا الموضوع صعب جدا، فشويه شويه لقيتها بتقول لي التيك توك يعني اغلبيه الناس اللي اتشهرت من عليه، فممكن نجرب نشتغل على التيك توك، الشهره هتيجي من على التيك توك، ونجيب الناس من على التيك توك واليوتيوب وكده. قلت لها ماشي. دخلنا على التيك توك، لقينا المشكله يعني ان لازم محتوى بقى، اغاني ولبس وحركات، الحاجات اللي تمشي تتناسب مع الناس بقى. الحاجات الهايفه يعني. فانا صراحه ما حبيتش يعني، ما لقيتش نفسي في الموضوع. قلت لها لا لو بالطريقه مش هكمل. فكان ليا واحد اتعرفنا عليه من خلال التيك توك من الصعيد، اسمه الهرم. يعني بصراحة هو كان سبب النقلة. قال لي انتوا على فكرة مقبولين ولكم حضور، يعني الناس هتحبكم، بس اتعاملوا بصوتكم، حاولوا ان انتوا تجسدوا يعني كاركتر معين، تعملوا سيناريوهات مكتوبة مثلا. لا احنا شغلنا لحد دلوقتي ارتجال، كله ارتجال. كله ارتجال، ما بنكتبش ولا بنحفظ ولا اي حاجة يعني. كل اللي احنا بنعمله ده يعني ممكن زي شغل المسرح. تمام. فعلا بدأت تقول لي ايه، ممكن نعمل حاجات من اللي بتحصل في البيت وكده مع اي حد، وهتلاقيها بتحصل مع الناس كلها، فالناس هتتفاعل معاها. فكانت دي البدايه. اول فيديو عملناه ضربت معانا، الموضوع ضرب معانا، وبدات الناس تحبنا وتطلب مننا فيديوهات. طب اعملوا فكره كذا فكره كذا. بدا الموضوع يعني ياخدنا لموضوع الشهره اللي احنا اصلا ما كناش عاملين حسابها، مش معمول حسابه خالص. احنا كل الفكره كانت بالنسبه لنا ان احنا يعني داخل لحد بس الكورونا ما تخلص ان احنا نكمل ايه، فعملنا تاني. فبدانا لقينا الموضوع الناس حبانا وكملهم وكده. علا، الخطوه يعني علشان تسمعي كلام محمد، او حد يلعب في دماغك انك تدخلي الحته دي، لانها مش سهله يعني. مش اي حد كده في يوم وليله يقول يلا انا هعمل حاجه واجربها وبتاع. اكيد كمان واحنا في الارياف عندنا الموضوع ده صعب شويه جدا. بداتي تاخدي الخطوه بقى ازاي؟ انا هقف قدام شاشه، هقف قدام موبايل، في ناس صحابي، في ناس هتنتقدني كتير. هتقابلي الموضوع ده ازاي؟ قابلتيه ازاي وعملتيه ازاي؟ هم الناس برضو اللي حوالينا هم اللي شجعونا ان احنا ناخد الخطوه دي، لان في عز ما كان محمد ما بيطلعش الشغل ولا كده، ما كانش حد بيقول انتوا عايزين حاجه او واقفين على حاجه. فده اللي خلاني وقفت قدام كاميرا عادي، طالما انا عندي مبدأ انا ماسكه عليه خلاص.
ايه المانع ان اقف قدام كاميرا طالما انا محافظه على حاجات معينه؟ من الحاجات كمان اللي انا بحترمك فيها جدا انك ما زلت حتى الان محافظه على كيان علا، محافظه على نفسك، محافظه على شكلك، محافظه على اسم جوزك كمان قبل ده كله. فدي من ضمن الحاجات اللي هتنجحك اكتر واكتر. طيب في برضو اكيد قابلتك سلبيات بقى، حد عيب، حد بينتقد كتير. بطريقه وحشه. اقرب الناس لينا اول الناس اللي اتكلمت علينا بيقولوا بقوا ايه؟ منهم في بعض يوصلوا لنا يعني اللي طلع مراته على النت، ده مش عاداتنا ولا تقاليدنا وعيب. حاولت كتير ان أنا اقنعهم، يعني ما بنعملش حاجه لا ايحاءات لا اغراءات لا ببين، يعني مش مهووسه بالشهره، انا كل الموضوع عايزه ناكل عيش وخلاص. مم. فما خلاص هم حابين الكلام يعني. بس انا اعتقد دلوقتي بعد حته تاكلوا عيش او كده، اعتقد ان انتوا دلوقتي بداتوا تدمنوا الموضوع ده، بداتوا تحبوه خلاص بجد يعني. بقى روتين يومي خلاص. آه. احنا بقينا ننبسط اصلا واحنا بنعمل سكتشات تمثيليه. فكرتوني كمان اسالك حماته عامله ايه وام عامله ايه. كويسه الحمد لله. احنا برضو عايزين نسلم عليهم علشان هم اكيد برضو سبب كبير في نجاحكم في سندتكم لينا. ف تحبوا تقولوا لهم ايه النهارده؟ انا بحب حماته قوي. انا هي اللي عامه لما بتدعمنا بدانا في الموضوع فنزلت ايه يعني مع امي وكده، قلت لها انا بعمل كذا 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 وبنعمله وبنطلعوا ونعمله فيديوهات. انا اقول بكل بساطه بص يا ابني، طالما ما بتعملش حاجه غلط ولا حاجه حرام وربنا فوقك توكل وانت على عامل له حسابه، ما عامل حسابه ما تعملش حساب لحد وكمل واحنا معاك. وبدات واحده واحده لما تشوف الطريقه اللي احنا بنعمل بيها بدات تتدخل يعني تلقائيا من غير ما احنا نطلب منها. فبدانا ان احنا نجيب الفكره ويعني خلاص هي موجوده، هي طرف موجود. بدانا برضو نشتغل على حته ان بتذاكروا في حته الفكره دي لما بتجي لكم، ولا اللي بتشوفوه بتعملوه؟ لا مش اللي بنشوفوه بنعملوه، احنا بنحاول نناشد المشاكل اللي بتحصل في البيت المصري اللي هي ممكن يحصل من وراها مشاكل كبيره وطلاق وكده، بس بالجو الكوميدي، بالطريقه الكوميديه، بحيث ان احنا نحسس الناس ان يعني ده ممكن يكون حاجه بسيطه هي ما تستاهلش ان الدنيا تبوظ عشانها. لا ممكن تاخدها بالطريقه ديت. وبرضو يعني الواحده مع حماتها، يعني علا ما بتضربش في البيت ولا بتزعق ولا خالص بتعمل الشويه اللي بنشوفها على دي؟ الاطلاق علا يعني. ازاي يا محمد يعني؟ انا عن نفسي لو قلت لي انا من ساعه ما شفتها وهي داخله كده بقى حد سهتان. ما انا اقول لك، انا ممكن اوضح لك النقطه دي. علا يعني دايما الفكره اللي موجوده عندنا وعند كل الناس ان الراجل هو اللي مسيطر وهو اللي مهيمن وهو اللي هنعمل هنخلي، لا ده لا ده كاركتر علا موجود في البيت المصري على فكره، بس قليل بس قليل. الراجل دايما هو اللي بيبقى متحكم. ففكره ان الست تبقى هي اللي لا وازاي وانت زي كاركتر علا كده، فده هيسيب انطباع عند الناس حتى اللي هي شبهها انا واللي مش شبهها. طب هي ازاي بتعمل كده مع جثه؟ ده احنا لما بقول له مثلا لما اجيب باكو شاي وانا هجيب لك منين فاهمني؟ فهيبقى الموضوع فيه تناقض ما بين اللي هي شبهه واللي مش شبهه. فحبينا ان احنا نعمل حاجه جديده. عايز اسال علا برضو سؤال، وهسال محمد نفس السؤال ده تاني برضو، يعني انتوا الاثنين كده هسالكم نفس السؤال. علا لو من بكره بدا الموضوع يختلف معاكم اكتر من كده وجالك عرض وقالوا لك العرض ده مبني على 1 2 3 منهم مثلا انك تتفصلي عن محمد، انك تسيبي محمد خالص وهتروحي في حته تانيه خالص وفلوس ودنيا واعلانات وحاجات زي كده، هتعملي ايه؟ هو بالفعل احنا جالنا عرض بس ولا انفصل عن محمد ولا حاجه، هو اني اتخلى عن شويه من مبادئي ومنهم الحجاب وده مستحيل. جالنا عروض بس بعيد، يعني مش مبدأنا مش هنعرف نعمل ده، مش هنعرف نتخلى عن مبدأنا وحياتنا او نعرف نعمل شو واقول انا هتطلق منك او كاننا اتطلقنا او الحوارات دي. الشيطان هنا ممكن يلعب، يعني الشيطان هنا ممكن يقول لك انا ايه اللي يخليني مثلا لسه هبدا حياه من جديده. اليوتيوب او السوشيال ميديا ممكن تجيب فلوس، بس طب ما انا ليه مش امشي بقى ورا الشهره واجيب فلوس وابقى حد تاني خالص؟ الشيطان هنا ممكن يتحكم في الشخص. حاول الشيطان ان هو يتغلب عليكي في اي وقت من الاوقات ولا لا؟ ولا لحظه، الحمد لله دايما ربنا قدام عينينا ويعني مش حاجه نسعى لها ان احنا مثلا نتخلى عن مبادئنا عشان الشهره. ما يعني الشهره هتنفعنا في ايه يعني؟ وده انا بحييكي عليه جدا جدا جدا. يعني هو مبدأ الحمد لله، والتاني حاجه خوف من ربنا يعني. الحمد لله. لا محمد، لو جالك حد قال لك سيبك يا عم من علا اللي بتضرب وتعمل دي، لا انا هاخدك معايا عرض وهتسافر وتعمل ويجي لك اعلانات وشغل وبتاع، وسيب علا في حالها وتعالى بقى بالكاركتر اللي انت عامله ده ندخلك في جو سينمائي،
هو بالفعل زي ما علا قالت كده ان هو انعرض علينا فعلا، بس كان رفض قاطع، مع ان الشخص ده قعد يعني يمكن 3 اشهر يتكلم. يلح علينا. مم. بس لا، هو رفض تام، لان احنا في البدايه مبدأنا كان اللي هو احنا مش طالعين لشهره ولا عشان فلوس، احنا حاجه اللي هي تمشي الدنيا لحد ما ربنا لا، يكرم مرونة وارجع تعدي شغل يعني. تاني. فلقينا ان الناس حبانا، فاحنا دلوقتي مكملين مش عشان شهره ولا غرور الشهره. حبيتوا الموضوع خلاص. مش عشان، ولا عشان كده برضو، ولا عشان الفلوس، عشان الناس اللي هي بجد حبانا وحاسين. بتدعمكم. يعني في ناس كتير جدا بتخش لنا على الخاص، انتم مننا، هنتكلم في الحتة دي. انتم زينا، خليكم زي ما انتم، اه احنا بجد بنحبكم، انتوا ولاد بلد، ده عندنا بجد رقم واحد، وهو ده فعلا اللي مخلينا مكملين. هنتكلم في الحتة دي. طيب استاذ محمد، الفيديو جاهز اللي معانا، انا هعمل لك مفاجأة دلوقتي بس هنشوفها سوا. السؤال، طيب عبال ما يجهزوه السؤال هنا بقى، علا جربت في يوم كده، بس ركز بقى في السؤال ده عشان السؤال ده مهم جدا يعني. علا جربت في يوم كده تكلمك بالصوت الشتوي؟ حصل ويا ريته ما حصل. علا تتكلم بالصوت الشتوي؟ حصل ويا ريته ما حصل. احكي لنا بقى لحد ما نشوف الفيديو لا، انا يجهز. لقيت كائن غريب داخل عليا، يعني انا مش فاهم هي مخنفه ولا مقمشه ولا هو طب تعال نشوف علا وهي بتكلم محمد بالصوت الشتوي. يلا بينا. لا انت بتطبق الحذافير. طب انا نفسي بقى انا اوصل لها ولا وادي النتيجه. انت اللي قلت لي اتفرجي على تسمين. ما انا قلت لك اتفرجي، ما استنى يعني بس، مش انت اللي قلت لي اتفرجي على تسمين؟ مش سامع. مش سامع. مش انت اللي قلت لي اتفرجي على تسنيم؟ انت كده كنت بتتفرجي على واحده عمشه، مش على تسنيم. ايه يا محمد، هي اللي قالت غمضي عينك ووطي صوتك واخنفي. وخنفي. اه انا نتنفونه. انا كده لما بتدلع بخنف. ازاي بتقدر تقعد قدام علا يعني الضحك اللي انا بشوفه ده بيبقى حقيقي من قلبك كده ولا؟ لا، هو انا بحاول ادخله في سياق الموضوع، بس فعلا انا بتفاجئ من رياكشنات علا، يعني ده كلته زي ما قلت لك ما بنبقاش متفقين عليه، كله ارتجاء. فيعني رياكشنات علا اللي هي بتفاجئني، انا بحاول ان انا ما اضحكش ان انا ابوظ المقطع، على قد من ان انا ادخله في الموضوع. يا علا برضو العكس صحيح. هم بيلاغوني في البيس. طيب هم برضو بتقعدوا قدام محمد بتضحكي؟ على فكرة في الحقيقة ان محمد كوميدي اكتر مني بكتير. بس هو الكاركتر اللي كوميدي ناجح جدا، يعني حتى قبل ما يتجوزني كله كان بيقول محمد بيضحك اكتر، وكان واخدين بعض على حب يا محمد؟ يعني هو في قصه حب. علا كانت بتحبك يعني، بتقول بحبك ولا الحاجات لا، دي؟ هي علا والله بني ادمه طبيعيه جدا، اقسم بالله ده كاركتر بس هي بتعمله مش اكتر، هي انا مش بني قادر ادمه. اصدق، مش لا، هي طبيعيه والله، يعني انت فاهم اللي هو يا حماته ويخرش يا انا ما اخويا. اعرفش اصلا اروح لحد باب الشارع لو من غير محمد. بجد يعني. شفت لك حاجات كتير قوي حلوه. بصي، عندك جمهور كبير، حتى احنا لما بدانا نعلن على الحلقه لقينا ناس كتير قوي، جمهور كبير قوي بيتكلم يعني، وحبيبكم وبيتفاعل معاكم يعني. طيب سؤال برضو لازم اساله يا محمد، انت دلوقتي بتواجه الناس اللي بتنتقدك على السوشيال ميديا ازاي؟ يعني اكيد برضو لما بتنزل فيديو بتبقى بتنزله يعني عملتوا الفيديو وظبطوه ومبسوطين للفيديو وننزله وكل حاجه، بتواجهوا بقى الناس دي ازاي؟ يعني الناس اللي بتنتقد بالسلب وبتشتم وبتعمل ده كله، بتقروا كل التعليقات دي وبتناقشوها ازاي؟ والله انا بقرا كل التعليقات، بس بحاول على قدر الامكان اتجاهل العقليات اللي هي مفيش. لا يعني نفسي اقول له، يعني انت بتنتقدني على ان انا محافظ اني اكون باحترامي، ان انا اكون بوصل رساله للناس ان انت مش لازم تتشهر عشان تتخلى عن مبادئ او عشان تتخلى عن اي حاجه. لا، انت ممكن تتشهر بخفه دمك، بحاجه، بهدفك، بحاجه انت عايز توصل لها. بس صراحه بتفشل مع العقليات ديت انك انت تتعامل معاها، او انك انت توصل لها اي حاجه، حتى لو فكرت تفتح باب نقاش بتلاقي يعني ردود غريبه، يعني بصراحه منعدمين الفكر والثقافه، فبحاول اتجاهلهم بقدر الامكان. يعني بقدر الامكان بحاول ان انا اتجاهل العقليات ديت. علا تقولي لمين شكرا في حياتك بقى؟ هقول شكرا للي محمد كان بيتكلم عليهم، للي بينتقدونا واللي بيغلطوا فينا واللي بيستحلوا انهم يحاسبينوا علينا ويدعوا علينا، مش فاهمه ليه تقولي لهم شكرا؟
عشان هما كل ما بيزيدوا في ده كل انا ما بتحمس اكتر وبكمل والحمد لله بنجح. مم. عمري كلامهم ليا ما كان بيحبطني ولا بيوقفني. مش بيجي ايام كده تحس ان هم ظالمينك في حاجه معينه؟ كتير ببقى عايزه يعني ساعات كتير بقول لمحمد لا انا هطلع واعمل لايف، هطلع اعمل فيديو، لا انا مش قادره استحمل الكلام اللي بيقولوه، طب باي حق بيقولوه، طب كذا. محمد دايما يقول لي لا لا تجاهلي تماما. مش جم في يوم او جيتي في يوم قلت لا انا بقى خلاص هبطل، انا الناس دي مش سايباني في حالي هبطل كده؟ 3 و4 كتير. يعني بيحصل. اه اه. بس محمد دايما بيقعد معايا ويتكلم معايا وحماته كمان وماما. ليه سميتها حماته؟ بدلعها. انت كده معاها في الحقيقه؟ انا بعشق حماتي، بحبها جدا، هي اصلا انسانه طيبه جدا. دايما كل الناس يقولوا هو انت حقيقه بتحبي حماتك كده؟ هي فعلا طيبه جدا. دايما انا حبيت ان انا اظهر حماتي وادخلها معايا في الفيديوهات بسبب كله بيجي يقول حماتي عملت مشكله معايا، حماتي مغصى عليا عيشتي، حماتي. فدايما يعني حاولت ان انا اقدم لهم ان لما تدلعي حماتك ولما تتكلمي معاها اتبردي عليها مش عارفه ايه، استوعبي لها كانها امك. الناس كلها حبت كده. يعني في كومنتات كتير انا بقيت اقول لحماتي يا حماتو زيك. والدخله اللي هي بتاعت اما دي كانت لامي. اه دي حلوه قوي برضه. انا بعشق امي، ما امي هو هي احنا بعد لازم ربنا. برضه نوجه لهم التحيه، لان اكيد هم بيتفرجوا علينا دلوقتي، واكيد زمانهم دلوقتي بيقولوا المذيع ابو دم تقيل ده مش بيجايب لا لا سيرتنا لا ابدا خالص في اي خالص حاجه. والله، زمانهم فأنا- بيدعوا لك على انا فكره. بحبهم والله، انا بحبهم، بحب اتفرج عليهم بالذات حماتك، لان وامك عشان برضه ما تزعلش مننا. شفتها بتغار عليكي، شفتها مش حابه اللي يتكلم عليك. لا لا ابدا. فعلا. فاهماني؟ يعني في ناس كده تبص لهم تعرف اذا كان ده بيخاف على الشخص ده او بيحبه ومش عايز حد يتكلم عليه ولا لا. فاحنا لينا عليها اكله بقى تبقى تعمل لنا بقى أكيد. كده ونيجي لكم أكيد. نقعد نعمل. اكيد ده شرف لينا والله. الله يكرمك يا استاذ محمد. بتفكروا في ايه الفتره الجايه؟ عايزين تعملوا ايه؟ الفترة الجاية عايزين نشتغل على نفسنا أكتر، إن يعني المحتوى بقى والصيغه والشكل في الصيغة وفي الشكل وفي الجودة وفي كل حاجة. عايزين نوصل للناس الفكرة بشكل صح. ممكن الفترة الجاية يعني نكتب ويبقى فيه سيناريو كويس. ممكن في رمضان ممكن نعمل مثلا يعني حكاية، يعني مش هقول مسلسل عشان دي كبيرة علينا قوي، بس ليه كبيره ليه؟ يعني توكلوا على الله واعملوا. بس يعني على امكانياتنا وكده كبيره. ممكن نعمل حكايه مثلا نسميها حكايه البيت المصري. ممكن نعملها مثلا في خلال 10 ايام من رمضان او اول 10 ايام من رمضان كده. يعني ممكن نعمل حاجات جديده بدعم الناس الحلوه اللي بتحبنا ومكملين معانا. وان شاء الله يعني التوفيق من عند ربنا. هدفك ايه يا علا؟ عايزه تعملي ايه برضو الفتره الجايه؟ والله عايزين يعني نفسنا فرصة كويسة تيجي، يعني بلاش نفسي فرصة تيجي اللي هي ما تنزلش. فرصة مناسبة ليا. مش لازم ان انا اتنازل عشان اتشهر او اتعرف. بس هو ده حلمي صراحة. على فكرة يا جماعة، حتى الناس اللي ما تعرفش علا ومحمد هم من الناس فعلا اللي معروفين جدا على السوشيال ميديا، وبيجي لهم اعلانات كتير جدا عشان ننق عليهم من دلوقتي نبقى نتقاسم اخر الليل يعني. ومحمد بقى فتصل على نفسه بالضحك وهو بيقول كفر الشيخ السمع الفسيخ بتاع كفر الشيخ. حاجه يعني دمها خفيف، حتى لو طلعت بتلقائيه بس انت محبوب، الناس حباك فعلا. والناس حابه كده. طيب السؤال بقى اللي الناس دايما كلهم عايزين يسالوه، وانا اول واحد منهم، وفعلا اي حد عايز دلوقتي يشتغل اي حاجه يقول لك انا هعمل قناه على اليوتيوب اشتغل. اليوتيوب بيجيب فلوس للناس كده زي ما الناس سامعه هو فعلا بيجيب فلوس وكل حاجه، بس يعني بعد صبر ومجهود وتعب كبير. يعني احنا حاليا ما حققناش. يعني اي حد من اول طاقه لا كده لا عايز يعمل لا هو اليوتيوب عشان انت تكسب منه اوبن بقى، اوبن قوي. اعمل روتين اشتغل بقى وحاجات، وكلنا ايه وشربنا ايه وبيتنا ايه وسريرنا اهو ونومنا اهو. اوبن قوي، وده ضد اللي انا بحاول ان ضد التربيه والمجتمع بتاعنا. انا في الاخر انا ست فلاحه زي ما بيقولوا لي يا فلاحه، وده مش عيب. انا واحده فلاحه وما ينفعش ادخل حد اوضه نومي ولا ينفع اروق واكنس قدام حد. ما اظنش انها هتفيدك بشيء. ده هم دلوقتي ومش سايبينك في حالك. يعني دلوقتي وانت لا بتوطي ولا بتروحي، يعني هم بس دلوقتي كده ومش سايبينك في حالك. وده برضو يخليني اسال محمد، يا محمد ما بتبقى نفسك تعمل ايه؟ ما هو اي حد برضو لما يشوف اي تعليق سخيف من الجمهور العقيم اللي هو مش عارف يعمل زيك او مش عارف يعمل زيك، انت بتبقى برضو بتشوف ده ازاي؟ حد بيشتم فيكم، حد بيشتم محمد وبيشتم زوجته، انت برضو بتعالج ده ازاي؟ هو انا حته ان انا اعالجه يعني ما بتبقاش في ايدك قوي انك تعالجه، بس هو انا ببقى
نفسي ان الشخص ده يواجهني وش في وش، ان انا اتناقش معاه واتكلم معاه ويعني اوصل له فعلا ان انت عقليتك مش كويسه. ليه؟ لان انت السوشيال ميديا بحر وناس كتير محترم ومش محترم، حلو ووحش. يعني انت حاول تميز ما بين الحلو وما بين الوحش، ما بين المحترم واللي مش محترم، ما بين اللي محافظ على مبادئه وعلى اخلاقه، وما بين اللي بيبيع وبيقلع حجابه. اكيد. فيعني طيب. صراحه يعني يا ريت اقدر ان انا اواجه احنا معانا اقل من 3 دقايق. انا هعمل حاجه بقى مش كانت معمول حسابها خالص، وقلت ايه اسيبها على الهوا. انا عايز علا اللي تختم الحلقه كمذيعه. هي عايز اقول لكم يا جماعه عايز اقول لكم يا جماعه، احنا جينا اول ما جينا ده في فيديو هينزل لكم، وانا اهو بقول لكم على حاجه حصريه بقى المفروض بحرقها لكم يعني. في فيديو هينزل اول ما دخلنا الاستوديو لقيناها قاعده وماسكه البتاع وبيقول اعزائي المشاهدين وعامله شغل جامد قوي ومش رضيت تقوم من على الكرسي، واقول لها يا ست قومي انا المذيعه، قالت لا. فانا بقى هعمل لكم حاجه حلوه وهخلي دلوقتي علا اللي تختم الحلقه كمذيعه، لانها اصلا هي شكلها شكل مذيعه كده. يا علا انطلقي اعملي بقى اللي انت عاملاه. لا مش النحنحه دي كلها لا ما تختميش على طول. لسه قد ايه يا استاذ محمد؟ بالظبط انت 2.5 دقيقة. كلمينا بقى انت كمذيعه كده 2.5 دقيقة معانا. يعني لو بقيتي قولي بقى مذيعه هتعملي ايه؟ انطلقي انت كمذيعه بقى، عايزه تسالينا تقولي ايه؟ انا بقى كمذيعه بقى. انا بضيف اهو، تشكريني بقى وانهي معايا لا الحوار. محمد انت بقى. لا ماشي. منا وعلينا. هسال بقى حضرتك. اتفضل. طموحاتك ايه الايام اللي جايه يعني؟ يلا انا طموحاتي يبقى عندي قناه فضائيه ان شاء الله. كلهم عارفين هنا ان انا طموحاتي يبقى عندي في قناه فضائيه ان شاء الله. وده سؤال كان مهم جدا والله يا علا، يمكن مش مرتبينه بس الحمد لله انت سالتيه. لكل الناس اللي بتحارب وبتعمل ان شاء الله باذن الله، يعني طموحاتي يبقى عندي قناه فضائيه كبيره باذن الله. ان شاء الله تنول ده، لان حضرتك شخصيه محترمه الله جدا. يكرمك يا علا، ربنا يبارك واحنا فيك. مبسوطين كعلا ومحمد ان حصل لنا الشرف. الله يكرمك. انا الشرف واتقابلنا ليا على والله. حضرتك شخصيه محترمه الله يكرمك. يلا بصي الكاميرا وانهي الحلقه. ويا رب يا جماعه تكون حلقتنا خفيفه على قلبكم اعزائي المشاهدين. ويا رب حلقه الحلقه تكون خفيفه على قلبكم وما تكونوش اتضايقتوا مننا، ونشوفكم تاني مع الاعلام المحترم جدا جدا. الله يكرمك يا رب. احمد زين العابدين. احمد زين العابدين. الله يكرمك. شكرا لكم والى اللقاء.